لكل واحد من الناس المشاهدين. يا ريت تعملوا شير لللايف فيديو، اعملوا شير لللايف فيديو. انا طبعا انا داير الناس تعمل شير لللايف. طبعا انا اول امبارح قبل يومين انا كنت اتحدثت عن الكيس بتاع على النيل يوم الثلاثاء، يوم الاربعاء صباح. يوم امبارح كان الخميس، كان يوم الاربعاء صباح، واتحدثت عن الازمه الدائره الان في ولايه على النيل، وكذلك ولايه جنجولي. ولانه كان عندي مشكله في الشبكه، انا ما قدرت اتواصل، ولكن للضروره بتاعت الحدث نفسها والقضيه، وفي نفس الوقت نحن بننتمي لنفس الولايه والاستقرار بتاعت الولايه مهم. انا جيت الصباح ده عشان نحاول نطلع على بعض الحاجات، وانا بدي فرصه لكم نفر كده، لانه بكون قاعد هنا زي ساعتين ونص، ممكن يكون فرصه لاي زول داير يتداخل، انا اقوم اديك فرصه. واحد. ثانيا في حاجات انا داير نناقشهم، وبرضه في قضايا انا بقوم برد عليهم. في بعض الحاجات انا لازم ارد عليهم نعمل كلاريفيكيشن للناس. لكن انا داير نثبت لكل شعب بتاع جنوب السودان وكل شعب بتاع ولايه على النيل. انا في حاجات داير نثبتهم. انا عارف المسوء بتاعت القبليه والكراهيه الماشي، والبقى السلوك لبعض الناس، يعني بقى السلوك انه يعني انت ما في حاجه في المسوء بتاع تفكيرك، او ما في حاجه في بالك، او ما في حاجه انت بتفكر فوقه الا قبيلتك وعشيرتك وكده. ده بقى سلوك، بقى بيهيفير لبعض الناس، وبقى السلوك لعدد كبير جدا من الابناء بتاع جنوب السودان. وكان نتيجه طبيعيه. انا بالنسبه لي انا قاعد افتكر انه ده نتيجه طبيعيه، نتيجه لنظام القبلي الموجود في جنوب السودان، والقاعد يمارس القبليه وقاعد يشجع القبليه. من الطبيعي جدا يكون عنده مؤيدين، وهؤلاء المؤيدين يكونوا مدعومين من النظام يدعمهم انه يخلقوا عدم الاستقرار في كل المدن بتاعت جنوب السودان وفي كل الولايات بتاعت جنوب السودان، ويدمروا النسيج الاجتماعي الاوريدي البنت عبر السنين والسنين، نتيجه انه النظام ده يستمر. النظام بتاع جوبا بتاع سلفا كير ما عنده حاجه، ما عنده خيار بتاع انه يقدر يستمر في الحكم في جنوب السودان، ويقدر يستمر في انه يسيطر على الواقع السياسي في جنوب السودان الا عن طريقه خلق عدم الاستقرار في كل المدن بتاعت جنوب السودان. في حاجات انا داير اوضحها للناس. اي نعم، انا بدي اثبت للناس. في ناس بيختلفوا معي، يس. في ناس ايجي قاعد يقول والله يا اخي بيجوا في المنبر عشان يشتموا، اوكي ذات از فاين برضه. لكن انا داير ناكد للناس انه we are here to agree and disagree. أنا هنا لكي نتفق ولا نتفق. الحاجه الثانيه، أنا هنا كشعب بتاع جنوب السودان فيها نقطه مهمه جدا نقدر نثبت لكم. النقطه ده لازم انا نثبت لكم للناس اللي قاعدين في اللايف فيديو. القبائل الموجود في جنوب السودان ال 64 قبيله، ال 64 قبيله بلاس القبائل الثانيه الموجوده الاسامي وما مذكوره والما اتذكرت في الوثائق بتاعت يعني الوثائق الرسميه للدوله، لانه اوريدي هنا ذاتنا ما اخذنا فرصه عشان حاجات كثير الناس توضحها وتعمل تعداد سكاني حقيقي، تعداد سكاني حقيقي في ظل استقرار دوله مستقله امنيا وسياسيا، وبعد ذلك نقدر نعرف العدد بتاع القبائل بتاعنا الموجوده في بلد كم وفقا للاستبيان. الناس بعد ذلك بتوزعها للناس، والناس اللي بيمشوا للمناطق لنفس الاستبيان. كويس. لكن let us agree نتفق على ال 64 قبيله بلس القبائل الموجوده في جنوب السودان. انا داير اقول لكم حاجه واحده للشعب بتاع جنوب السودان، وكلام ده هنا لازم نثبته، انه ما في قبيله هيقدر يشيل قبيله ثاني من محل بتاعه في جنوب السودان. whatever you have or whatever you are supported
you will not take any قبيلة في المكان بتاعه في جنوب السودان للمحل تاني. ال 64 قبيلة. And when we come to Upper Nile State, الأبر نايل ستيت هنا نظل في ولاية على النيل كلنا السبع قبائل الموجودة، 7 قبائل بلاس الموجودة في على النيل. Nobody يعني مثلا for example شلوك ما بيكون عندهم ability أو قدرة عشان يشيلوا قبائل، عشان يشيلوا مثلا دينجا بتاعت نوك لو عليك في تجاه ودينجا بتاع الناس دينجول. They will not have that ability عشان يقدر يشيلوا مثلا دينكا نوك يشيلوا برا من Upper Nile State ومن منطقة total to wipe them out. They will not do that. They will not do that. كويس؟ ولا قبيلة بتاعت نوير في على النيل هيكون عنده ability إنه مثلا يشيل القبائل بتاعت كوما وقبائل بتاعت المعبان القريبين مع المناطق بتاعت مايوت يشيلوا برا. They will not have that ability. ما في زول يقدر، ولا في زول عنده حق يشيل قبيله بتاع انواك يشيلهم برا من على النيل. ما في. أنا هناك القبائل الموجوده في على النيل ال7 أنا هنا نكونوا قاعدين في دسيم المناطق، والقبائل دي هتكون في الارض الموجوده في على النيل، هتكون موجوده في الارض موجود في على النيل. والزول اللي ما بيجي بالكلام ده انت فكر في كلامي ده كويس، او من هسه start prepare yourself to get out from that area, to prepare yourself. جاهز نفسك so you will get out from that place. لانه انا داير قاعد اكل للناس القبائل الموجوده في على النيل ال7 ولا ابيلن الموجود في الرنج في قبيله يقدر يشيلوا برا، ولا شلوك ولا ده. القبائل بتاعت على النيل وين هنا قمنا لقينا القبائل ده للسبب بتاع الهجرات they move وجو في منطقه اللي قاعدين فوق هسه. معناه على النيل ده هيكون قاعد ارض ولايه على النيل هيكون قاعد ارض لقبائل ال7 بلس، لقبائل ال7 بلس. ولا في قبيله ممكن يحدد قبيله، ما في قبيله يحدد قبيله، لانه اذا اننا افترضنا بفرضيه بتاعت انه القبيله ممكن يحدد قبيله، ده بيتم في ظل غياب بتاع الدوله، ظل غياب بتاع الدوله. بعد ذلك هنا بنرجع للدول البدائيه اللي فيها صراعات قبليه، اللي بتقول فيها صراع قبلي. طيب اللي انا داير ناكده للناس وناس كثير ما عارفينه، ونتيجه للتغبيش بتاعت حقائق والتغبيش بتاعت الوعي الماشي في جنوب السودان وغياب ملامح واضحه بتاعت الدوله. الناس اللي انتم جنوبي الناس لازم يعرفوا كويس، واللي بخلينا هنا نجي هنا نتكلم. مشكلتنا الاساسيه هو في غياب ملامح وغياب خطه واضحه بتاعت الدوله. ما عندنا دوله. المشكله الموجود في على النيل الان ده مشكله بتاعت غياب دوله، مشكله بتاعت ما عندنا دوله. الدوله بمعنى كلمه بتاعت الدوله، مش الدوله بالرئيس ميليشي ودوله ميليشيات، والدوله قاعده تدار عن طريق قبائل وميليشيات قبليه. ريد ارمي ما اعرف، ريد وايت ارمي، دود كوبين ما اعرف، جول وين، مصيبه زمان. دي دوله، ده الدوله الموجود الان في جنوب السودان. سو مشكله بتاعنا الاساسيه، المشكله الاساسيه في جنوب السودان هي مشكله بتاعت غياب دوله. غياب دوله اللي بتفرض القانون، دوله عندها مؤسسات واضحه، وهذه المؤسسات عندها خطط واضحه، وهذه المؤسسات بالاضافه للدوله بتطبق القانون وبتطبق العداله الاجتماعيه بين المكونات الموجوده في الدوله بتاعت جنوب السودان. This is the problem of South Sudan. دي مشكله بتاعت جنوب السودان. كويس؟ This is the problem of South Sudan. المشكله بتاعنا في الجنوب الان هو مشكله بتاعت غياب دوله بتاعت قانون، غياب رئيس بيتسم بالروح بتاعت الوطنيه والروح بتاعت القوميه. مشكلتنا في غياب رئيس اللي هو بينظر لكل القبائل ال64 انه ده كلهم قبائل متساويين مثل اسنان المشط. لكن مشكلتنا عندنا الرئيس اللي بينظر انه هو يعني القبيله بتاعه لازم يقدم له حمايه للمصالح للقبيله بتاعه. ده الرئيس اللي عندنا في جنوب السودان. And this is whereby he is a problem in the country. ده المشكله الموجوده الان في جنوب السودان. لو عندنا فعلا في جنوب السودان عندنا دوله وعندنا مؤسسات بتاع الدوله موجوده في جنوب السودان، يا اخواننا انا داير اقول عليكم كلام. What going in Upper Nile ده الموجود، حتى النزاع البدأ في عمل اكال البدأ في Upper Nile في 2009، ده قضيه انا قاعد اقوله دائما للناس انه ده قضيه مصطنعه، قضيه استنعتها بعض القبليين والبعض العناصر الموجوده في النظام اللي قاعد ترى انه بخطه استراتيجيه عشان النظام ده يستمر. وقبل مناسبه كلام من 2005 القيادات الثانيه دي ما ركزت له،
القيادات الثانيه ناس القيادات الثانيه في الدوله كلها من القبائل بتاع جنوب السودان ما ركزت للخطه بتاعت سلفاكير. وانا بيجي برد على بعض الناس لانه في ناس قاعد يقول لي يا ادوارد انت ليه ما قاعد تقدم نقد لباغانا مو لانه شلكاوي، وانت ليه ما قاعد تقدم نقد لاماكول، وانت ليه ما قاعد تقدم نقد له يا دنجاجك. انا ده كله برد عليه في الشو بتاع الليله، ده كله انا برد عليه عشان اوريكم الاغليه الترايبال مايند سيت. الحكومه قدر يكرزوا في بعض الناس اللي بيفتكروا ان فيهم مثقفين، كرس فيهم التفكير ده والنفسيه ده. اللي بشوف انه ادوار لما نيجي قاعد اتكلم هنا ليه يا ادوار انت ما قاعد تتكلم عن اولاد بتاع قيادات بتاع شلو. انا بيجي برد للكلام ده. لكن اللي حصل في ملكال هي بدت وسط شغل بتاع السياسيين. يعني لو بقى في وصف صحيح لكله ده صراع على السلطه والسيطره، صراع بتاع السلطه والسيطره وهيمنه، انك انت تسيطر وتهيمن كويس وتعمل عمليه، تمارس عمليه بتاع اخصاء، عمليه بتاع اخصاء. طيب انا كده خلينا اسالكم سؤال. زول ممكن يسالني سؤال بسيط، زول ممكن يسال سؤال بسيط من بعض الادعاءات بتاع الناس المشاكل الحاصل في على النيل الان. والله يا جماعه عندنا مشكله بتاع تاميش، عندنا مشكله بتاع تاميش موجود في الولايه ونينا مهمشين. السؤال اللي دايرين نطرحه لنفسنا، من يهامش من قاعد يعمش من؟ القاعد يمارس التاميش ده منو؟ يعني الليله ده انت قاعد تتكلم انه انا مهمشني، انا طيب نسال سؤال، القاعد من يهمش من؟ انت قاعد تعمش منو؟ القاعد يعمش منو؟ القاعد يمارس العمليه بتاع التاميش ده منو؟ كويس؟ ده منو؟ واحد. نمرة اثنين، في حاجه ثانيه لازم الجنوبيين يعرفوا في بعضهم، انه من 89 لما النظام او من نرجع ورا، نرجع من 1956 الحكومات اللي كانت موجوده في السودان ما كان عندها خطه بتاع التنميه في جنوب السودان. وده مشكله بتاعتنا اللي خلى الجنوبيين يتمرروا في 55، اللي خلانا نتمرر في 55 وخلى الجنوبيين يتمرروا في 83. ده مشكله بتاع التنميه، ده مشكله بتاع التنميه. ليه؟ لانه الحكومات الوطنيه اللي كانت موجوده جات في المركز في السودان من اول حكومه وطنيه في التاريخ بتاع السودان ما كان عندها خطه بتاعت انه يصل عمليه بتاع التنميه في جنوب السودان. ما كان عندها خطه بتاعت ان التعليم كخيار الوحيد للمعالجه وللتطوير. ما كان عندها خطه ده، ان لازم هي تاسس للمدارس في جنوب السودان في كل المناطق بتاعت جنوب السودان، على الاساس التعليم دي يصل لكل المناطق ويصل لكل القبائل. لانه الهميه ما بنقدر نحارب الاميه والتخلف الا عن طريق بتاع التعليم، عن طريق بتاع التعليم والتقديم بتاع خدمات، تقديم خدمات الاساسيه، تقدم مستشفيات، تقدم مدارس كويس، والمؤسسات الضروريه في الدوله. دي ما مشكله اننا كجنوب السودان بنجي نحاسب به ونفيزنا. مثلا كان اخذنا، خلينا ناخذ نموذج بتاع على النيل. let us take نموذج بتاع على النيل. we will not take نموذج بتاع على النيل. انه مثلا انا هنا بنعاقب قبيله بتاع نوير. لو مثلا لو في قبيله اكثر قبيله حكم في ولايه بتاع على النيل ده كانوا نوير. انا will not say انه والله يا اخي هنا بنحاكمهم، لانه يا جماعه الحكام الجو في ولايه ما كان بيقدموا خدمات. ليه؟ لانه الحكام الجو امسكوا كلامي ده كويس. and let us be honest يا جنوبين، let us be honest and the people of Upper Nile State, let us be honest with ourselves. خلونا نكون ناس عاملين المنطقين في نفسنا. ليه؟ لانه الحكام اللي جا في على النيل بعد 83 ديل كان بيجيبوا النظام بتاع المؤتمر الوطني. ولما نجي في النظام بتاع المؤتمر الوطني ما كان بيجوا عشان هم، ما كان يجوا عشان هم الحكام ديل يجوا ينفذوا تنميه ويقدموا خدمات للمواطنين. ديل كانوا بيجوا عشان ينفذوا اجنده بتاع المؤتمر الوطني. كانوا بيجوا عشان ينفذوا اجنده بتاع المؤتمر الوطني، ما كان بيجوا عشان ينفذوا اي اجنده بتاع الشعب بتاع جنوب السودان. عشان كده هنا كان عندنا مشاكل بتاع التنميه. يا اخي انا ادوار قاعد اتكلم فوق ده، انا منطقتي ده فيه مستشفى، منطقه بتاعي ده فيه مستشفى. يا اخي انا الديار ده لا هسه ده المدرسه الموجود فوق ده، المدرسه ده بنيناه نحن. المدرسه الموجود، اسمعوا كلامي ده كويس، المدرسه الموجود في الديار ده، المدرسه ده بنيناه نحن ديل. ما في حكومه بناه عشان ما يقعد يكذب. شفت الكذب والنفاق الكثير ما ينفع. كذب وتيجي تلوم ناس والله نحن عملوا لنا، ما في زول عمل لك. أنا هنا حكومات اللي كان قاعده في التاريخ بتاع السودان كان الجا دنكاوي ولا كان جا نويراوي ولا كان جا شلكاوي، ما في زول منه ولا جا من مابان، ما في زول منهم كان بيجي عشان داير ينفذ الخطه بتاع المواطنين في ولايه على النيل. انا اتحداكم وانا بفتح فرص هسه، انا ام جوينت تو اوبن الفرص بالذات ناس على النيل الليله. تعالوا هنا ليتس توك، كلكم ناس بتاع على النيل تعالوا ليتس توك تونايت.
تعالوا هنا خلونا نتكلم. تعال قول لي منو كان عنده خطه بتاعت تنميه. يا اخي بني دوي ده بني دول دولاب هيل الارض القمر المعروف كنا بنسميه ارض بتاعت القمر، ما المدرسه الموجود فوق ده بناء ابناء فني دوي، ابناء بتاع فني دوي او بنا مدرسه ده. قول لي يا حكومه بنا مدرسه في فني دوي الخل طلع منه لما كله ايمان اللي جاوين القاعده يجينا ده المنطقه ده دولاب هيل ده المنطقه الموجود فوقه ده المدرسه ده بناء ابناء بتاعت المنطقه. وينو حكومه اللي انتوا قاعدين تقولوا انه في حكومه كان موجود ومهيمن عليه ناس في على النيل، مهيمن عليه ناس. حكومه ده كان بتجي عشان كانت تنفذ اجنده بتاعت المؤتمر الوطني، كان بتجي تنفذ اجنده بتاعت المؤتمر الوطني وتستمر في عمليه بتاعت التقسيم، لانه كان قاعد يعرف الحركه الشعبيه في خلا. عشان كده الليله في على النيل عندنا مشكله بتاعت تنميه، عندنا مشكله بتاعت مؤسسات تعليميه. والمشكله بتاعت المؤسسات التعليميه ده مش فقط في مناطق بتاعت شلوك، لا، في مناطق بتاعت شلوك، في مناطق بتاعت مابان، في مناطق بتاعت برون، في مناطق بتاعت كوما، في مناطق بتاعت دينكا، في مناطق بتاعت دينكا ابي لانفرن، في مناطق بتاعت دينكا لوال نونياك في بالير، في مناطق بتاعت دينجول، في انتو ماشي التجاه بتاع ناس اطار المناطق دي، حتى تنجا المدارس. تعال على النيل ده في مدارس وانت ماشي للناصر، انت ماشي للمناطق بتاعت ناصر، في مناطق في زول بنى مدارس، في مدارس موجود في مناطق بتاعت نوير. لو مناطق الليله ده كان في مدارس بتاعت موجود في مناطق بتاعت نوير، التخلف الموجود الليله في مناطق بتاعت في الناصر وانت ماشي مناطق بتاعت اولان كان بيكون موجود في على النيل. let us be honest. لما الناس يقعد يفكر خلينا نتكلم بالمنطق، خلينا نتكلم بمنطق كشعب بتاع الولايه، لانه انسايدمنت بتاعت القبليه ونين عملوا لنا وما سووا لنا ونين سووا منو اللي كان بيعمل ده منو؟ هو از تيكينج ذات. كان عندنا حكومه مستقله في جنوب السودان، كان عندنا حكومه موجود في جنوب السودان. let us be honest. يس انا بيتفق معاكم، كان في اخفاقات. كل الحكومات اللي مرت على التاريخ بتاع الولايه على النيل كان في عندها اخفاقات. ليه؟ لان اصلا هي ما كان قاعده تجي باجندتها الوطنيه. الناس دي كان مؤتمر الوطني قاعد يجيوا باجندتهم، ديل كانوا بيجوا باجنده بتاع المؤتمر الوطني، ما كان قاعد يجوا باجنده بتاعت شعب بتاع جنوب السودان. لو بقى في اجنده بتاع الشعب بتاع جنوب السودان الان هنا ممكن نتكلم فوقه كشعب بتاع جنوب السودان ونقدر نحاسبه ونفسنا. وفي على النيل تعالوا نتكلم في الانتخابات بتاع 2010، الانتخابات بتاع 2010 وانتوا جنوبيين انتوا صوتوا للسلفاكير في 2010. الناس اللي قاعدين يتكلموا ديل لو بقى في فعلا قاعد نتكلم عن دوله وبنتكلم عن غياب بتاع العداله الاجتماعيه وقاعد نتكلم عن غياب بتاع السيرفيس، يفترض ان احنا نجي نتكلم عن الاداره الذاتيه اللي بدات تحكم جنوب السودان من 2005. الحركه الشعبيه قدمت شنو للشعب بتاع جنوب السودان؟ الحركه الشعبيه دي قدمت شنو في الشعب بتاع جنوب السودان؟ بالعكس، الحركه الشعبيه السلفاكير استغل الحركه الشعبيه وبدا قاعد يقسم القبائل بتاع جنوب السودان، بدا قاعد يقسم القبائل بتاع جنوب السودان وبدا قاعد يمارس القبليه. واول زول بدا يمارس القبليه في الجنوب كان سلفاكير في على النيل. المؤتمر بتاع 2009 لما جاء لما دينكا بتاع اطار لما جاء لماهم جورج اطور لما كان قاعد يشاغلوا سلفاكير عشان يلمهم لازم يخلق لهم عدو، مشترك، شغل بتاع المؤتمر الوطني. يعني انت عشان تجيب الدينكا كان في بتاع اطار في المال واحد لازم يخلق عدو مشترك، والعدو المشترك ده كان يخلقوا شلوك بين دينكا بتاع اطار. عشان كده شال المنطقه بتاع بيجي، شال المنطقه بتاعت بيجي والدوله دينكا بتاع اطار بقام كرئاسه بتاع المقاطعه، ده الرئيس بتاع الدوله الليله انتوا قاعدين تتكلموا عنه، ده الرئيس بتاع الدوله الناس قاعده تتكلم عنه الليله ده كويس. ده الرئيس بتاع الدوله بتاع جنوب السودان. والتشرين اللي كان اصل المناطق بتاع تونجا بدا زمن منو؟ زمن بتاع سلفاكير and people were talking في ابا نايل. الناس كان قاعد يتكلم في على النيل. لذلك لما تجيني الليله ده تقول لي والله يا ادوارد انا هنا ديل سلفاكير، يقول لك والله يا اخي الدين انا هنا ديل ناس بتاعت دينجول وناس بتاعت ابيلان وناس بتاعت نوغلو عليا لونين ديل الناس او جابوا لهم حاكم اننا ديل دايرين ادمنستريتيف اريا، دايرين اداره مستقله. اوكي ذات از فاين، نوبادي ما في زول عنده مشكله انه انتوا كدينك مثلا تمشوا براكم وتعملوا اداره، تعملوا ادمنستريتيف اريا براكم، لكن اسالوا نفسكم الناس اللي شايلين فكره ده ليه اسالوا نفسهم. وانا عارف انا الكلام ده قلت لهم قبل كم يوم انه سلفاكير شغال قاعد يدمر في النسيج الاجتماعي بتاع دينكا اتسلف. ليه انا قاعد اقول الكلام ده؟ انت لما قاعد تقول في وسط كده بس خريطه بتاع الادمنستريتيف اريا ده،
خريطه بتاعتكم ده في على النيل ده ترسموه كيف؟ الناس اللي قال دايرين اداره مستقله ده ورونا بس الخريطه دي انتوا ترسموه كيف؟ وهل انتوا سالوا نفسكم انتوا هتكونوا قاعدين مستقرين في المنطقه ده بدون مشاكل بتاع الحدود بينكم وبين كوما وبين مابان وبين برون وبين نوير وبين شلوك ما يكون لكم مشاكل؟ هل انتوا سالتوا نفسكم الناس اللي قاعدين يجيبوا الفكره الانتهازيين اللي قاعدين في جوبا والمستفيدين من النظام بتاع سلفاكير هل سالوا نفسهم؟ did they ask themselves سالوا نفسهم سؤال انه الاداره ده اللي انتوا دايرينه ده وسلفاكير الان قاعد يهدد به ده ما في مشكله انا كايدوان I don't have any problem and this opinion goes with many شلوك القاعدين يا اخي مش الاداره المستغله لسلفاكير لانه داير يقسم القبائل على الاساس المناطق نفط بيفتكر انه النفط ده يتابع المناطق بتاع دينكا ودايرين يقطعوا النفط بتاعهم ده يا اخي ما مشكله الناس بتاع على النيل they can reach that اوكي يا اخي مو النفط بتاعكم ده يا اخي ما مشكله هاي شيلوا النفط بتاعكم ده امشوا به ما is forever لكن اسال هل الناس دي اللي عندها الفكره دي ولا عندها ايديا ده سالت نفسها قعدتوا كده مع نفسكم وسالوا نفسكم يا جماعه اوكي اننا دايرين ننفصل دايرين انفصال دايرين المقاطعه بتاعنا برانا كدينكا نمشي برانا that is fine that's okay but اسال نفسكم الحدود بتاعكم ده يكون وين؟ الحدود بتاعك ده يكون وين؟ ما يخليك عندك مشكله مع بان ما بيخليك عندك مشكله مع ولان ما بيكون عندك مشكله مع ناصر ما بيكون عندك مشكله مع بنيكان ما بيكون عندك مشكله مع تونجا وين؟ وكذلك مانو وين الحدود ده يكون وين؟ بتاع المقاطعه بتاع بس ادمنستريتيف اريا تديروا ده وين؟ بعدين بالمناسبه انا امبارح اللي حصل في ليمون كان كتب كلام القضيه بتاعت الصراع بتاع الارض القضيه بتاعت الصراع بتاع الارض في على النيل خلينا اذكركم ده واولاد بتاع مابان اللي قاعدين معي في اللايف فيديو ده they can confirm this and I'm going to invite anyone let us come and talk اولاد بتاع مابان اللي قاعدين they can confirm this وفي ليمون امبارح داوود كتب الكلام ده في ستيتمنت في فيسبوك he wrote an statement المشكله بالمناسبه بتاعت ادار المشكله بتاعت البترول ده بتاعت مناطق بتاعت مابان بتاعت ادار المشكله ده من 2005 المشكله ده من 2005 و2005 انا خلينا اذكركم ما في زول قال لي nobody told me انا مشيت انا في 2005 كان في سيرفي قام به واحد من المنظمات والناس بتاع الستاتستكس السيرفي كان بتاع شايل under 5 age under 5 years old ده كان السيرفي كان لكل المقاطعات بتاع ولاد على النيل التيم اللي كان ماشي لولاية بتاع المشي لمقاطعات بتاع المشي والمقاطعه بتاع مابان والمقاطعه بتاع الرنج والمقاطعه بتاع ملوط انا ايدور انا كنت الرئيس بتاع التيم ولو في اولاد بتاع الرنج قاعدين كانوا في التيم واولاد بتاع مابان هم they can just roll down here انا كنت ماسك الرئيس بتاع التيم انا كنت الليدر بتاع التيم بتاع 5 نفر اللي كانوا ماشيين مشينا لفينا في المناطق دي كلها انا لما كنت في منطقه بتاع جمام يو ريمايند مي ذيس المنطقه بتاع بوني والجمام المناطق بتاع مابان ده انا مشيت فوقه nobody told me انا مشيت المناطق ده انا بتذكر واننا قاعدين في جمام جابوا ناس محوقين وده كان اساكر بتاع الجيش الشعبي انه في كلاش حصل بين اولاد بتاع الجيش الشعبي اولاد بتاع الرنج وملوط ومابان في صراع ونزاع في منطقه بتاع الادار بتاع مناطق بتاع اويل حكومه بتاع الولايات على النيل ما عالج المشكله ده ما عالجت المشكله ده كويس انا كنت قاعد في جمام يعني انا قعدت حاجه زي a week or a week and شويه and half في منطقه بتاعت مابان كله انا لفيت الثلاثه مقاطعات الرسميه بتاعت مابان المشاكل دي مثلا ليه يعني مثلا انت ليه داير تضم منطقه بدا فيها فوق اويل ما مشكله we can share it انت you share it with ناس بتاعت مابان لكن لانه المشكله وين يا شعب بتاعت على النيل المشكله كان في انه عندنا مشكلتنا الاساسيه كان في انه ما عندنا غياب بتاع حكومه اللي عندها كارج الحكومه اللي عندها شجاعه انها تعالج المشاكل بتاعت المواطنين يعني مثلا القضيه بتاعت الصراع بتاع الارض لو مثلا جو الدينكا بتاعت نوك لوالياك جو الدينكا بتاعت نوك لوالياك جو ديل قالوا يا جماعه انا عندنا مشكله مع شلوك بتاعت نيرت كولديد عندنا مشكله بتاعت الارض كويس عندنا نزاع ما في مشكله that is no problem is okay حكومه بيجي بخش حكومه بتاع الولايه وحكومه بتاع جنوب السودان حكومه بتاع الولايه بيخش وبيفرض الامن وبعدك انت كون اللجنه ده كل زول كله يجيب المستندات بتاعه لانه الناس زي اي زول عنده مستندات وين did you come there انت جيت 200 وانت قعدت 200 والحدود بتاعك وين ده كلها بتعالج بقانون
لكن لانه الحكومه الموجود في جنوب السودان بدات تشجع القبليه، بدات تشجع القبليه. وانا داير احكي لكم الهجوم الاول اللي بدا في مناطق بتاعت شلوك، بتاع المنطقه بتاعت اطار والمنطقه بتاعت قنال والانسايد اللي خلى اولن ليله قاعد يتكلموا فوقه ده، اللي خلى اولن يفكر انه يتمرد. الهجوم ده الزول القاعد الهجوم بتاعت البدا بتاعت اطار ده الهاجموا على قنال، القاعد الهجوم ده كان زميلي في مدرسه، كان زميلي في مدرسه، استاذ تيتي كان هو قاعد الهجوم مع ناس اولن ده، اولن وقت ده ولا كان عسكري بالمناسبه لعلمكم، عشان انتم لما تتكلموا عن الصراع ودايرين تفتشوا حلول وتعالجوا مشاكل الموجود في ولايه let us bring الحاجات دي كله فوق. let us discuss it with the open eyes. كويس؟ ناس تيتي لما بدا قاعد يتكلموا قال والله عطار ده المنطقه بتاعتنا، انا كنت قاعد اناقش الكلام مع استاذي في مدرسه غوندين في مدريه، وكنا كنا في غوندين منطقه مرسى غوندين ومرسى عاديه كرجو المدارس كلها تجمع بتاع المدارس. كنا بقول يا استاذ تيتي يا اخي انت امك شلكاويه، انت لا امك شلكاويه. what are you talking about الليله يعني شنو يعني؟ خلاص الحكومه جات والسلطه جاء وجورج يعطور جاء وانت داير تكون محافظ؟ انت لو داير تكون مقاطع يا اخي القدرات بتاعك ده بيجيبك، الكواليفيكيشن بتاعك استاذ وكنت مدي وصلت الدرجه بتاعت اداره مدير بتاع مدرسه، انت بتبقى محافظ بتاعت اطار. ده ما دايرك تخلق مشكله بين شلوك ودينكا. كويس؟ ده ما دايرك تخلق مشكله بين شلوك ودينكا. ودعمهم جورج يعطور، دعم الجماعه دي، جورج يعطور دعم ناس تيتي. اول هجوم هم عملوه، اسمعوا كلامي ده كويس، انا كنت قاعد في على النيل، كنت قاعد في ملكان. اول هجوم اللي هم عملوا هجوم ده على المنطقه بتاعت غنال، وتيتي نفسه مات في الهجوم ده. he did not go back. وتيتي ما رجع، فضل جثه في منطقه ده في غنال، فضل جثه هناك. وانتوا بتعرفوا الكلام ده كويس، الناس اللي قاعدين تتكلموا ديل ولا عاملين فوضى في فيسبوك وبشجعوا قبليه، انتوا بتعرفوا الكلام ده كويس. الهجوم الثاني اللي بدا الهجوم الثاني للمنطقه بتاعت ناقديار في 2009 بداوا الناس بتاعت دينكا الولياك دينكا بتاعت نوك، هم اللي بداوا هجوم على المنطقه بتاعت ناقديار، هم اللي بداوا هجوم بتاع المنطقه بتاعت ناقديار. خلوا جثه وهم زادوا ريك، خلوا جثه بتاعهم هم زادوا خلوا جثه من المنطقه القتل دي. كان الوقت ده سلفاكير كان موجود في ملكال، عمر البشير موجود. عمر البشير قال لسلفاكير يا سلفاكير حل المشكله ده. سلفاكير ما حل المشكله. سلفاكير عمر البشير ركب طياره، سلفاكير قال للرياض حل المشكله ده. رياض ركب طياره، رياض مشى جوبا. خلوا الصراع بين وانتقل من هناك ومشى لمنطقه بتاعت ابانيم. ده قاعد يصل، انا قاعد اقول لك الكلام ده اي واتش ذس. انا كنت شاهد على الشغل ده. لما الاجتماع اللي حصل بعد الاحداث، لما الحكومه بعدها قتلوا ناس ورسلوا الوفد بتاع الناس ويليام موتون، وجاء شلطان هسه ده اللي عملوا نائب بتاع هاي الاركان ده بالمناسبه من الانصار المشجعين فوضى. انتوا لو دايرين تتكلموا عن حقائق في جنوب السودان وتخلقوا استقرار، نحن الجنوبي خلونا نكونوا نتكلم حقائق عشان الناس تقدر تعيش سوا كمواطنين، تعيش سوا. شلطان ده الوفد المشى ناسو تون لو ويليام تون قاعد في جوبا، دكتور تون لو انت قاعد تشاهد لايف فيديو ده، دكتور لو تون انت مش قاعد تشاهد لايف فيديو، الشلطان رفض قالوا ما في زول يجي باليه. لكن الوفد ناس دكتور تون وناس جيشو الناس دول مشوا عددهم في اكوكو هنا في باليه، عددهم في باليه. انا كنت قاعد، لكن انا فضلت في ناقديا، فضلت ما مشيت. بعد اسبوع لما جينا اجتمعنا جابوا قال خلاص المحافظ بتاع بنيكان والمحافظ بتاع باليه يقعدوا. لما نينا مشينا مع دا انكل دانيال دوك ومشينا اجتماعنا. انا كنت في بوت، مشينا مع البوت وصورتها. انا قاعد اقول للناس، انا قاعد اقول لكم انه الحاجه اللي انا قاعد اتاسف فوقه انه الفيديو اللي مشينا وقفنا مع دينكا بتاع باليه ده الجو قاعدين في المنطقه بتاعت بانتاين. لما مشينا وقفنا في بانتاين ولقينا الدوشكار والمواطنين، اننا نزلنا وين اوت محافظ اتكلمنا معهم وبعدها اجتمع معهم. اننا ركبنا البوت مشينا للمنطقه بتاعت ناقديار. وصلنا ناقديار وجاء محافظ بتاع باليه وجاء معه السلاطين، بتاعت باليه. انا داير اذكركم حاجه مهم جدا. الكلام اللي قالوا سلاطين لما نتكلم بتاع باليه بتاع دينكا بتاع نوك الولياك، قالوا كلام واضح. قال يا جماعه انينا ده الحدود بتاعنا مع منطقه بتاعت ناقديار واضح. ده كور اسمه كور بتاع نيانبيل، ده كور بتاع نيانبيل، ده الحدود بتاعنا. حتى في الاغاني بتاعت شلوك بتاعت ناقديار منطقه حدودنا في كور بتاعت نيانبيل. شوغوبينيا انيانتيم ان نيانبيل كويس. ikalo dua
في كالودوا في بوتو، وتعال هنا بتجينا هنا في منطقه بتاعت نيانبيل، كور نيانبيل مع دينكا بتاعت نوك بتاع الواليات. السلاطين ده قال يا جماعه الناس اللي قاعدين يفتنون ديل سياسيين. قالوا الناس اللي قاعدين يفتنون ديل سياسيين، ديل المواطنين بتاع دينكا بتاع نوك. قالوا ديل سياسيين، يا الكلام ده كله سياسيين يا جايبين الكلام ده. انا I was watching that one. وان محافظ بتاع بالي لسه قاعد حي، ومحافظ بتاع كان وكيل بتاع بني كان انكل دانيال دوك لسه قاعدين احياء وقاعدين في جوبا الان. and they can watch this live video وممكن يشير this live video. ما في زول قال لي انا كنت قاعد في الاجتماع، انا كنت قاعد في ميتنج كويس، انا كنت قاعد في ميتنج. طيب الليله ده لما تيجي مثلا يو انسايدنج اني هنا ودايرين ننفصل ودايرين نمشي، ما مشكله، يو كان جو، لكن اسالوا نفسكم نسال نفسنا السؤال، القاعد ينزل في على النيل ده ده الشغل بتاع المواطنين المساكين ولا الشغل بتاع الحكومه؟ ده الشغل بتاع الحكومه وده الشغل بتاع السلفاكير. عشان كده جبال في البوست اللي كتب عن مصطفى بيوم، مصطفى بيوم لما كتب بوست واشار عيسى، هو اشار انه يا اخي اولن ما في نص قانوني بيمنع انه اولن يكون والي، واشار انه والله يا اخي شلوك قال هو سمع انه 4 الملوك بتاع شلوك امهاته من دينكا كويس، امهاته من دينكا. and this one can give you one indication للناس اللي قاعدين في على النيل، بيوريك indication بتاع انه شوف الناس ده اننا كنا عايشين كيف كقبائل. ده بيوريك المستوى بتاع الالتهام الاجتماعي، النسيج الاجتماعي بين المكونات الموجوده كان في الولايه بتاع على النيل كويس، نسيج بين المكونات الموجوده في الولايه بتاع على النيل كقبائل. عشان كده دائما انا قاعد نقول للناس يا جماعه النسيج الاجتماعي قضيتنا كمواطنين خلوه بعيد. وانا قاعد اقول الكلام ده عشان كده المره اللي فاتت لما الناس قاعدين يسالوني يا ادوار انت ليه ما قاعد تتكلم عن قضيه بتاعت شلوك؟ انا قلت له نو، القضيه بتاعت شلوك بتتحل في اطار قضيه بتاعت جنوب السودان. قضيه بتاعت شلوك ده سيم القضيه بتاعت نوير، ده سيم قضيه بتاعت دينكا، ده سيم قضيه بتاعت فراتيت، ده سيم قضيه بتاعت القبائل الموجوده بلندا لاتوكا وباريا في الاستوائيه. the same problem. and ده كلها مرتبط بغياب نظام سياسي اللي هي بتطبق القانون والعداله الاجتماعيه بين المكونات الموجوده في جنوب السودان. ده مشكلتنا كلنا كشعب بتاع جنوب السودان. المشكله بتاع الجنوب في سلفاكير بس. السلفاكير ده يا زول القاعد يشجع القبليه، وانا بوريكم كيف سلفاكير قاعد يشجع القبليه والجيوان قاعد يشجع القبليه. let me tell you this. ده التسريه بتاع تنويك. التسريه ده التسريه بتاع تنويك كويس. التسريه ده اللي انا في يدي التسريه بتاع تنويك للرياض تماسي جمباري، عشان اوريك انه مكتب بتاع سلفاكير ده مكتب قاعد يشجع القبليه وقاعد يمارس القبليه بصوره صارخه جدا. انا اوريكم كيف. اول حاجه التنويك هنا قال شنو؟ قال يا جماعه نينا اولن ما دايرينه، لانه قال اولن قال هو ما بيجي جوبا الا لازم يكون عنده 2000 انه لازم يكون عنده 2000 جندي عشان يجي جوبا. الكلام ده ما صح. انا تنويك you know that very well. الكلام ده بالمناسبه ما صح. تنويك you know that very well. انه كلام انت قاعد تعمل ده propaganda. you are doing propaganda and you are inciting the war within the Upper Nile State. التنويك قاعد يعملوا ده مع نظام بتاع سلفاكير، ده تكريس تشجيع للقبليه والعنف في ولايه بتاعت على النيل. الكلام ده ما صح. ولا ما قال انا داير اجي جوبا ب 2000، لانه الاتفاقيه بتاعت سكيورتي ارينجمنت، وده دايما هنا قاعد نقوله، كان مره فاتت بنقول الرفاق بتاعنا في ايو انه مشكلتنا يا جماعه، مشكله بتاع ناس ايو مشي جوبا without implementing the security arrangement. كويس. وده الخطا. انا مره فاتت قلت انه this is one of the mistake الرياض مشار عمله، انه مشي جوبا without implementing a security arrangement. لكن also they have been pressured by international community and the region. دكتور رياض مشار وكتب اولي ما طلب انه لازم يمشي جوبا ب 2000. كلي انتجوك ده اللي مثلا في خطاب ورقه رسميه جابوا let him bring it. انا اتكلمت مع ناس مع قيادات في اقولك، واتكلمت مع قيادات في ايو before I come to this live video. I have to confirm this nonsense. كويس. لانه even دكتور رياض himself he did not go to Juba مع 2000 جندي. دكتور رياض himself الرئيس بتاع اولن ذاته ما مشي جوبا ب 2000 جندي. طيب اتنويك ده why he is doing this؟ اتنويك ليه قاعد يستقطب؟ اتنويك هنا ده شغال شغل بتاع الاستقطاب، بتاع شغل استقطاب قبلي، والشغل بتاع انه يصل عمليه بتاع مشاكل في ولايه. لانه المكتب بتاع سلفاكير نفسه في 2016
قال البترول الموجود ده بترول بتاع دينكا، قال بترول بتاع دينكا، وبترول ده قاعد مناطق بتاع دينكا. And this is promote the spirit بتاع tribalism among the Denka supporters بتاع government. It promoted the spirit of tribalism. الكلام بتاع الرئيس ده يشجع الروح بتاع القبليه، يشجع الروح بتاع القبليه في وسط بتاع supporters دينكا بتاع سلفاكير. because اذا كان الرئيس بتاع الدوله قاعد يقول للشعب انه البترول ده موجود في مناطق بتاع دينكا. امريكا انا قاعد في امريكا هنا، البترول في امريكا هنا ده في مناطق معينه. But did the government of the United States say, you know, this petrol is in a specific people land? No, because that land it belongs to the country. الوطن ده يتابع لتلك البلد، وده باعتبارها الموارد القوميه في البلاد، بتعتبر الموارد القوميه في البلاد. عشان كده اتنوك they are pushing تجاه انه طالما سلفاكير لسه هاي البترول ده اذا كان عيو رياض مشار هو ده يشيل administrative area، يعمل تكرير نيو administrative area في منطقه بتاع على النيل على اساس البترول ده بتاع دينكا. وعشان كده الناس عيو قالوا لسلفاكير لو سلفا himself هو داير الاتفاقيه ده ينهار، خليه ينهار، خلي الاتفاقيه ده تنهار كويس، خلي الاتفاقيه ده تنهار. but nobody will accept upper Nile على النيل يقسم لمجموعات يتم تجزير upper Nile state. nobody will accept that. وخلي الاتفاقيه بتاعهم ده ينهار. ده كلام طبعا بتاع الناس القياده بتاعت الايو. ليه؟ لان انت لما تيجي وتقعد تكذب وانت قاعد تمثل الدوله وانت قاعد تمثل مؤسسه بتاع الدوله، دي بتكون فضيحه. وبوريك يعني الترايبل مايند سيت، العقليه القبليه الموجود فيك والموجود في المؤسسه بتاع الرئاسه بتاع الرئيس كويس. وده واحد من مشاكل الان جنوب السودان ما مستقر. ليه؟ لانه اذا كان رئيس تفكيره تفكير قبلي معناه انت هتتوقع شنو؟ الاستاف الثاني موجود في المكتب بتاعه ده كله تفكير بتاعه ما يكون تفكير قبلي. ده جانب. كلام بتاع التسريع بتاع اتنوك ما صح. that the statement is not true. اتنوك قال حاجه ثانيه. اتنوك قال يا اخي القوات بتاع رولين قالوا ما ودوهم لمراكز بتاع التدريب. ده كلام ما صح. القوات بتاع رايو في على النيل، انا انتم بتعرفوا مراكز دايرني. انا مره الفائته عملت الشو هنا وجبت المراكز في على النيل، المراكز اللي جمعوا فوق القوات بتاع رايو، المراكز بتاع القوات بتاع رايو في على النيل. وانا بتمنى انه الرايو to respond to this statement officially. This is what I will expect from the SPLMIO. إنه يجي يردوا للايس بتاع أتنوك. إذا كان حتى البوتات ناس أطيب قبل محافظ بتاع واحد من المحافظات بتاع 32 ولاية ونيو دي محافظ أطيب لما كان بيركبوا بوتات وشايلين الجنود وفي صور كلام ده كانوا ده شنو يعني؟ ده الجنود بتاع منو؟ ده ما جيش بتاع رايو، ده الجيش بتاع رياض مشار في على النيل. الان قاعدين في مناطق بتاع التدريب. انت لما تيجي تقول انه اولن ما جاب الجيش بتاعه، معناه المكتب بتاع سلفاكير they are working انه لازم they need to push الشلوك القاعدين مع رياض مشار to push them out من عيو. وبالمناسبه القياده بتاع الكل قياده بتاع رقبلك وحتى ابناء الشلوك الموجودين في جنوب السودان والفي معارضه they need to understand this. انه الستيتمنت بتاع اتنوك القاعد يقولوا ده فيه خطه بتاع انه طالما مره الفات المؤسسه سلفاكير عنده مشكله مع اخصاء بتاع لاماكول، انه شلوك مثلا اولن ده دمر البوابير، اولن ده ضرب طياره بتاعت واحد من الطيارات، اولن يسقطوا، واولن دمر البابورات. ده منو انت يا سلفاكير؟ انت قتلت كم؟ سلفا ده انت يا اتنوك انت قتلته كم؟ سلفا ده قتل كم؟ سلفا ده قاتل 25,000 مواطن من النوير داخل جوبا. ده انتوا قتلتوا 25,000 داخل جوبا. كم اللي انتوا قتلتوا في استوائيه من المعارضه ومن الشعب بتاع جنوب السودان؟ كم السلفاكير قتلهم في بار غزال؟ كم من الاسود قتل كم سلفاكير ده قتل كم في ولايه بتاع جنجوله؟ قتل كم في ولايه بتاع وعده في بنتيو؟ قتل كم في ولايه بتاع على النيل؟ سلفا ده قتل كم في ولايه بتاع على النيل؟ كويس. معناه الناس دي كلها في جنوب سلفاكير لو في مجرم ممكن يعاقبوا انه قتل ده. سلفا himself is the one supposed to be number one. هو اللي يفترض يكون نمر واحد في المجرمين وفي ناس القتلوا في ولايات في جنوب السودان. الايادي ملطخه بدماء، الناس الايادي ملطخه بدماء. سلفا ده اسم بتاعه يفترض يكون نمبر 1. is supposed to be number 1. بعدين الانسايمنت بتاع القبليه والفتن القبليه للشعب يا جماعه ما بيخدم. انا داير اقول للشعب بتاع على النيل
يا جماعه نحن كنا قاعدين في على النيل، انتوا قاعدين في على النيل ده كقبائل from long time ago، وعمليه بتاع التزاوج الاجتماعي ما كان مشكله موجود بيناتكم. النظام بتاع سلفاكير داير يفتنكم وداير يدمر حاجه اسمه على النيل. الخطه بتاع جين كانسل وبتاع سلفاكير to destroy على النيل. don't think انه نازل just they are saying this because they love you. No, they don't love you. لاحظ للناس شغالين في مناطق بتاع بترول للناس منو. and our sister Jacqueline was been talking about that. القاعدين مناطق بتاع بترول للناس منو. شوفوا البولوشن الحاصل المناطق بتاع بترول حاصل ده شنو؟ لكن انتم مستفيدين؟ هل الشعب مستفيدين من البترول؟ ما في شعب مستفيد. انا داير اقول للمواطنين بتاع على النيل وللشعب بتاع على النيل، يا جماعه انتم ما يفتنوكم. سلفاكير يمشي، سلفا ويل جو، سلفا يمشي، دينكا يكون قاعد في على النيل، شلوكا يكون قاعد في على النيل، نويرا يكون قاعد على النيل، مابانا يكون، برونا يكون قاعد، كوما يكون قاعد، انيوغا يكون قاعد، مابان يكون قاعد، كل القبائل دي يكون قاعدين في على النيل. انا ناس يكون قاعده، سلفا يمشي، ادوارد ده انا قاعد اتكلم قدامكم ده انا امشي، I will die one day، انا بمشي، لكن الوطن ده يكون قاعد والشعب ده يكونوا قاعدين and it will be like that generation from generation they will remain in that land. so سلفا ما يقسمكم بقبليه وتشجعوا حاجه انتم ما بتعرفوا النتائج بتاعه ممكن يخش شنو بكره. سلفاكير الان عمل اداريه بتاعت بيبور. هل جنجوليه مستغير؟ سلفا ده عمل اداريه بتاعت بيبور. هل جنجوليه مستغير؟ الان مناطق بتاعت مرله مستغير مع بيبور. الان المناطق بتاعت لو نوير مستغير. الان المناطق بتاعت دينكابور تويك ايست مستغير، والويست ناس كلها مستغيره ما مستغيره. ليه؟ لانه عندنا مشكله بتاعت غياب بتاع الدوله، عندنا مشكله بتاعت غياب بتاع مؤسسات في الدوله في جنوب السودان، مشكله بتاعت غياب بتاعت مؤسسات الدوله في جنوب السودان. عشان كده انا قاعد اقول لكم كل مره the only way لنا كلنا كجنوبيين سلفا ده must go. the only solution عشان يكون في stability ونخلق دوله برئيس مدني يتم انتخابه من الشعب، ممثلين منتخبين بالشعب، تجيبوا ناس اللي انتوا هيكون عندهم روح بتاع الوطنيه. الناس اللي ما بيجيبوا منو بيجيبوا انتوا كشعب بتاع جنوب السودان. عشان كده قاعد نقول سلفا ده must go، لانه لو سلفا لسه قاعد المشاكل الموجوده الان ما بتنتهي، الغبليه ما بتنتهي، الغبليه كل يوم هيطور وكل يوم هيخلقوا مشكله قبليه بين القبائل، وكل يوم حتى دينكا بينفسهم. سلفاكير قاعد يفتن فيهم ليه؟ لانه سلفا داير بترول، السلفا هو داير ده بترول المناطق بتاع دينكا. سلفا ما داير حاجه غير بترول، سلفا ده داير بترول. الان السلفا داير مناطق بتاع استوائيه، بتاع ايستن استوائيه، مناطق بتاع في ناس كابويتا وديل، وداير بترول، داير المينرالز كويس. بعدك الذهب والحاجات دي كلها ما عنده قضيه يصل تنميه، انتوا تتعالجوا، يكون عندكم مدرسه، ما عندكم مدرسه. سلفا doesn't care. سلفا داير القروش. عشان كده قاعد يفتن المواطنين والامتيازين المستفيدين من ابناء المناطق اللي فيه الانتاج بتاع النفط القاعدين في جوبا، اللي بيشوفوا انهم لو مثلا لو بترول ده مثلا ولايه ده مشى للمعارضه بيتم اعاده الصياغه بتاعت المؤسسات وكده، بيلقوا ده ما بيلقوا القروش بيطلع بدعمهم ميليشيات في على النيل بتنتهي. ده كلها ناس مستفيدين قاعدين في جوبا. انا داير اقوله للشعب بتاع على النيل، يا جماعه ما يفتنوكم كمواطنين. انا ما دايرين يصل كراهيه، الكراهيه دي يا جماعه ما بتنتهي. لو بقى في كراهيه بيناتنا كشعب بتاع على النيل ولو حصل شنو الكراهيه ده هيكون هتستمر للابد. we don't want it. ما دايرين كراهيه بين القبائل الموجود في على النيل. ما يفتنوكم السياسيين دول، ما يفتنوكم كشعب. خليكم قاعدين بعيدين. الاتفاقيه قالت انه يا اخي ولاد على النيل لرياض مشار، خلاص رياض مشار يجيب ولن يجيب جن الاحمر يجيب منو ده خاص برياض مشار، لانه ده اتفاقيه بتاعهم كويس. الان عشان كده انا قاعد اقول للناس انه السلفاكير قاعد يتحيز غبليا ما ده سيم الناس بتاع توريد ديل ايسترن اكواتوريا وناس ويسترن اكواتوريا ما قالوا ما دايرين الناس اللي جابهم ديل، قالوا ما دايرين الناس اللي جابهم ديل. الناس بتاع بنتيو منتويل دايرين منتويل، نوير بتاع بنتيو دايرين منتويل، ما دايرين منتويل. لكن ليه خرام في رقبتهم سلفاكير جابوا ليه؟ لانه ده اتفاقيه.
ليه؟ ما ليه سلفا كير ما يستمع للمواطنين ودرت للناس اللي بيقولوا والله يا اخي انا هنا راي. ليه انت عندك راي تكمنه؟ عشان انت تابع القبيله بتاع الرئيس؟ عشان عندك راي؟ ليه؟ ما نفس الراي يفترض يكون موجودين في النوير موجودين في بانتيو. قال اننا دايرين جوردن بوي، دايرين جنرال ستيفن بوي. الناس اللي قالوا دايرين ستيفن بوي، وستيفن بوي ده انا كنت متاكد لو جاء والي ستيفن بوي ده هيحصل عمليه بتاع تغيير في ولايه بتاع بانتيو، وستيفن بوي هيخلق استقرار في مناطق بتاع بانتيو، وستيفن بوي هيعمل تنميه. لانه زول كله قضى حياته كله في خلل بتاع قاعد يحارب عشان دوله جنوب السودان، وبيعرف معنى بتاع مواطن معناه شنو. عشان كده المره اللي فاتت شاركه تجيني عشان يجيبوا الميليشيات البدع وميليشيات للسلفاكير، يجيبوا جوزيه مانتويل، لانه جوزيه مانتويل هيجي يشيل الجروب بتاع بترول هيديه للسلفاكير في جوبا. مانتويل هيشيل الجروب بتاع بترول ديو للسلفاكير، ومانتويل هيعمل ميليشيات ويقتل النوير، والنوير ده يقتلوا مع بعضاتهم تو كيل ذيم سيلف. النوير ده يقتلوا في مع بعضهم. عشان كده لازم سلفاكير يجيب جوزيه مانتويل. ما جاب ستيفن بوي، لانه لو كان جاب ستيفن بوي كان كومراد ستيفن بوي كومراد مع سلفاكير في خلا. زول قضى حياته كله في خلا، زول عنده رؤيه في الاداره how to manage the country or the affair of the people. ستيفن بوي ده حاجاته كله بيعرف. But اسال بيكم سؤال، why Salva Kiir don't want to bring kind of those people؟ ليه؟ لانه بيعرف انه this kind of person like ستيفن بوي لو جاء هو هيعمل تغيير كامل في البلد، هيعمل تغيير وهيجيب السلام بين المكونات المجتمعيه الموجود، هيعالج مشكله بتاعت فاريان الدنك الموجودين من نواق الموجودين في فاريان مع البنتي. وليه؟ لانه هيعمل عداله. مشكله ده ما في عداله. حتى الليله ده كان جاء اولن زار لو بقى والي وما طبق العداله هيكون لسه في مشاكل. كويس؟ يكون لسه في مشاكل. عشان كده انا قاعد اقول للناس يا جماعه ما نركز انه اننا دايرين انه الدستور ده بتاع جنوب السودان والدستور بتاع ولايه على النيل يطبق، والدستور الدساتير بتاع الولايات يطبق. ليه؟ لاننا دايرين انه يتم تحقيق عداله اجتماعيه على مستوى كل الولايات في جنوب السودان، يكون في مساواه في الخدمات. اذا ملكال ده على النيل ده فيه 13 مقاطعه، كل 13 مقاطعه لازم بالتساوي، كل 13 مقاطعه يكون عندهم مدرسه ثانويه، 13 مقاطعه يكون عندهم مدرسه ثانويه كلهم. الاور 13 كاونتيز لازم يكون عندهم هاي سكول. كويس؟ يكون مدرسه ثانويه. لازم برضو الكل مقاطعه كذلك كل مقاطعه لازم يكون ده مستشفى. ده خطه بتاع التنميه البعمل الخطه ده الحاكم اللي ممكن يجي. لكن what I know so far انه انا قاعد اقول لكم كل مره الحكومه الموجوده الان 5 نواب بتاع الرئيس، وما اعرف 400 550 عضو برلمان، وما اعرف كم 45 وزير. ده حكومه ما بيجيب تغيير للبلد. حكومه ما بيجيب تغيير للبلد. كويس؟ ما بيجيب تغيير. لكن هنا ما دايرين انه الشعب بتاعنا يقسموا بقبائل. We don't want that to happen. الحاجه الثانيه قبل ما انا ادي فرصه، في ناس قاعد بدا في ناس عاملين دعايه في الفيسبوك في اللايف فيديو، قال ادوارد ما قاعد يتكلم، ما قاعد يقدم نقد مثلا لايمانويل جاوين كوان اوف ليدرز، ما قاعد يقدم نقد لباغانا موم، ما قاعد يقدم نقد للاماكول، ما قاعد يقدم نقد لاويا دين اجاك، ما قاعد يقدم نقد لدكتور دوق نيابا. طيب انا لو سالتكم سؤال، الناس قاعده يشاهدوا اللايف فيديو ده الجاستيفيكيشن بتاعهم قالوا ادوارد ما قاعد يقدم نقد للناس لانه ديل اهله، لانه ديل شلوك زيه. It's nothing to do with ديل شلوك. انا هسه قاعد اقدم نقد لأونيودي أديك ده، خليني اوريكم أونيودي قال شنو. أونيودي أديك ده نكويس. اسمعوا كلامي ده كويس. انا جاي اقول لكم كلام مهم. اسمعوا كلام ده. Let me do this. طيب خليني اقول لكم الكلام ده. خلينا نجاوب للناس اللي قاعد يقولوا ليه ادوارد ما قاعد يقدم نقد، ليه انا ما قاعد اقدم نقد لباغانا موم، وليه انا ما قاعد اقدم نقد لاويا دين اجاك، وليه انا ما قاعد اقدم نقد للاماكول، وليه انا ما قاعد اقدم نقد لايمانويل جاوين. كويس؟ let me answer this قبل ما انا اجي اتكلم عن ده. مثلا الناس اللي قاعدين مع حكومه في جوبا، انا قاعد اقدم نقد للابناء بتاع الشرطه اللي قاعدين مع حكومه في جوبا. فور اكزامبل خلينا ناخذ اكزامبل بتاع أونيودي أديكي وزير بتاع أونيودي أديكي ده وزير بتاع شنو؟ المهم ال 45 وزير بتاعهم ده وزير بتاع I don't know وزير بتاع شنو but تشين وزير بتاع wildlife no anyhow كويس it's not important someone can writing down. أونيودي أديكي امبارح مسرعوا في الرادي في جوبا عمل ستيتمنت، عمل اسمعوا كلامي ده كويس، عمل ستيتمنت في جوبا قال يا اخي قال اولن
عشان هو يكون والي هو لازم يعتذر لسلفاكير، يعتذر لسلفاكير. اسمعوا كلامي ده كويس، ده كلام اوكي. شكرا اليسون، وزير بتاع الثروه السمكيه وشنو مساعد والاسماك. اوكي كويس. وزير بتاع اسماك. اوكي، وما شلكاوي لازم يكون وزير بتاع السمك. طيب خلينا نجاوب لكم كلام، نقول لكم حاجه عن اونيودا دي. اونيودا قالوا اولن ده لازم هو، وانا ممكن اشغل صوته. الناس قاعدين في جوبا كلكم استمعتوا للستيتمنت ده. قال يا اخي اولن لازم يعتذر لسلفاكير. طيب انا اولن يعتذر لسلفاكير عشان اولن يعمل شنو؟ والاولن ديت سلفاكير شال الواطه بتاعت شلوك. اولن لما شال سلاح، اولن شال سلاح عشان اللاند جرابينج. الحكومه سلفاكير نفسه بدا قاعد يمارسه في ولايه بتاعت عنيل ومناطق بتاعت شلوك، والاستهداف بتاع الجيش الشعبي لابناء بتاع قبيله بتاعت شلوك. كويس. انا داير خليني اذكركم حاجه مهم جدا. ونيودي ادق للناس اللي ما عارفين اسمعوا كلامي ده كويس. ونيودي ادق لمن جاء بقى لمن خش برلمان القومي في 2010. ونيودي ادق لمن خش بالبرلمان القومي. ونيودي انكلو نيودي ادق اسمع كلامي ده كويس. انا ما كلمت عنك قبل كده، لكن let me tell you this and you have to watch this. لو في زول يا جماعه share this live video with نيودي ادق and let him listen to what I'm saying. خليه يسمع كلام انا قاعد اقوله. ونيودي ادق لمن هو جاء بقى وقف في انتخابات في 2010 وفاز في المقعد الفاز فوقه بتاع التغيير الديمقراطي. الخطاب السبب الخلى المواطنين بتاع شلوك يصوتوا لونيودي ادق عشان يمشي برلمان كان مشاكل بتاعت الارض، اللاند جراب، مشاكل بتاعت الاراضي في على النيل، والمشاكل بتاعت الاستهداف. الجيش الشعبي كان بدا قاعد في تونجا، بدا قاعدين يحرقوا في جسم بتاع ابناء بتاع شلوك ده. وفي على النيل حصل مشاكل في على النيل 2009. ناسو يدين اجاك. اسمع كلامي ده كويس، اسمع كلامي ده كويس، ده تاريخ. اسمع كلامي ده كويس. ناسو يدين اجاك وكده هو كان هو قائد العام للجيش الشعبي. وياي الناس لما كان قائد العام للجيش الشعبي في على النيل لما حصل مشاكل بتاعت النقديار بالليل، وياي دين اجاك if he is watching to this video and is my comrade وقاعد يقول له قاعد يسمع اللايف فيديو ده هسه he will remember this. وابوك اللي كان حرس بتاعه الله يرحمه يتوفى. وياي he did the best. وياي he did the best. وياي نحن مشينا له في فندق في ساوث سودان اوتيل الساعه 9 ورجعنا له الساعه 3 صباحا. وياي عمل اوردر للجيش في القطاع الجنوبي يمشي لناقديار. ونينا ماشيين نمشي قالوا في تعليمات اخرى من الجوبا كمكوت. لما مشينا لغايه في القطاع الجنوبي قالوا في تعليمات اخرى من جوبا عملوا كمكوت ما تمشوا ما يمشوا. تعليمات اخرى. التعليمات الاخرى ده جاي من وين؟ اذا كان القائد العام عدى تعليمات انه يمشي ينقذ المواطنين في ناقديار، عدى تعليمات يمشي ينقذ المواطنين في ناقديار. اوكي رجعنا ثاني للجنرال وياي، رجعنا له 3 صباحا 3 صباحا رجعنا له في فندق الساعه 3 صباحا وكان لسه نايم. وي ويت لحد ما هو قام فوق الساعه 3 صباحا. طيب ونيودا دي كده هو لما هم جايين استغل الخطاب بتاع انه الحركه الشعبيه كتنظيم هو لانه الجيش الشعبي كان بيقتل كان بيحرق المناطق بتاعت مواطنين بتاع شلوك. الجيش الشعبي كان بيستهدف مواطنين بتاع شلوك. الناس بتاع دينجول وديل كان بيدعمهم الجيش الشعبي. جورج عطور جرد السلاح من الشلوك وشال السلاح داوم لاهله عشان يشيلوا المناطق بتاع الشلوك. ده خطاب الونيودا دي فاز به ومشوا برلمان بتاع جنوب السودان. تعال قول لي الليله زول قاعد يقول تعال قول لي ادوار ده ما خطاب الونيودا دي فاز به. لو ونيودا دي لو كان عنده خطاب ثاني غير كده كان ممكن يفوز وقت ده. ما كان بيفوز. ده ونيودا دي الليله ده القلب ظهره للشلوك. القلب ظهره للشلوك. الان انت قاعد تتكلم عنهم ده ونيودا دي ده الناس اللي صوتوا لك الان مشردين قاعدين في مخيمات في السودان. لو انت نسيت الكلام ده خليني اذكرك. ده الناس اللي صوتوا لك الامه الان قاعدين في مخيمات في السودان. قاعدين في مخيمات في نيل الابيض. قاعدين في مخيمات في مجانس مشردين. ده الناس اللي صوتوا لك. ده الناس اللي في 2010 اللي صوتوا لك. ده الناس اللي الان كان رفع السلاح عشانهم. ده الناس اللي انت قاعد تقولوا ده رفع السلاح عشان يحارب عشان الناس زي. وتيجي تقول لي عشان منصب بتاعك ونيو داير يحافظ على المنصب بتاعه مع سلفاكير انه اولن لازم انت يا اولن لازم انت تقوم تعتذر لسلفاكير. بالله سلفاكير اكيلا، سلفاكير القاتل، سلفاكير قتل شلوك، سلفاكير قتل نوير، سلفاكير قتل دينكا، سلفاكير قتل بلندا، سلفاكير قتل جريش، سلفاكير قتل لاتوكا، سلفاكير قتل باريا، سلفاكير قتل زاندة. يعتذروا له؟
سلفا كير قتل نوير 25,000 مواطن في جوبا. ده سلفا كير apart from القتلهم في بنجونغولي والقتلهم في ولايه بنتيو. تيجي تقول لها الليله ده انه اولانجا يعتذر لسلفا كير عشان قال اولانجا ضرب البابور بتاع الجيش في البحر. ونيو ده let me tell you this. سلفا كير يعتذر يا سلفا كير ويا تنويك بابور بتاعكم لما كان ماشي لمناطق بتاع شلوك لاولانج. بابور ده كان ماشي شايل حلاوه. بابوركم ده لما مشى كان شايل حلاوه لاولانج. كان شايل زهور. بابور بكم كمان شايل الزهور ماشي ديو لاولانج. كان شايل زهور مثلا زهور. سلفا ده انت الجيش بتاعك ده اللي انت مشيت ودعتهم في طرف البحر وانا كنت قاعد في جوبا لما مشوا ماشيين لمناطق بتاع اولانج ماشيين لاولانج. كان ماشيين يتفلوا مع اولانج شباك لباك يا اولانج اهنينا بين يديك كويس. ده اي بالظبط كده يا دكتور موجو. لو في حقيقه بقولوا نيو ده كده من الناس دعم اولانج. لو في ناس كان دعم اولانج في جنوب في مناطق بتاع شلوك من غيارات بتاع شلوك ونيو ده كده واحد منهم يبقى انا كالكن take it from me. ukukali wo bungda manu kali wo gi ay udu bere nu de ba alama kin gini men nu de. You were the one it ibada na kele kalji mo da mo lon alela. You are talking nonsense because in the there to have is al mansab bitak there to have is al mansab bitak yak ahla kullu mushridin ya shulu galante gari kalan fogum da yawda gadi fi malakal bi mukhaymat fi malakal tol mo ko mi de be da mukhaymat de malakal al tol mo ko mu nyoda tol mo ko mi da yawga mukhaymat de malakal 8 سنه ماشي له 8 سنه جبا غويت بونغ لاج لجن جبا كيام زيناس ياودل اهل مغي غينا مخيمات ملكال اللي انت قاعد تقولهم دل ياو قاعدين في مخيمات الصوت لك لو انت نسيت الصوت لك وجابوك لما كل جابك وصوت لك شالك قدام برلمان وشلو ده الصوت لك جيموني غينا مخيمات النيل الابيض جيموني قت ولا خرطوم قت ولا خرطوم قاعد تقول بوني خرطوم take my what I'm telling you. Get wala khartum gida tugu buñu khartum longi ni meni kujin kwani ya yod take it get wala mu khartum yawda shilu de la sere ga tugu buñ jalaba de gadet la fogum ñinga ja chan yawda shilu de ñinga ja chan because of manatik mogan. Why are you coming today saying nonsense ashan al mansab bitak Salva Kiir you become a good boy le Salva Kiir انت نسيت ما تنسى في نفس الوقت يجي دانا تشول يكالا خطاب غركلوا ليه why are you doing this عشان just to keep your position عشان منصمي بدنو دي تشول دانغري كي كالا كلمه مي غركلوا عشان بس يبدي منصب. Feel ashamed on yourself. Even I'm ashamed to talk about you. I'm ashamed to talk about you. Honest. Shame. أنا شخصيا I'm ashamed to talk about you because you are shameless to show them itself. Shame leader. تقول لي أولا ندي يعتذر لسلفا كير. يا سلفا كير الشرط طلع من تين جنوب السودان ده كله تيجي تقول لي يعتذر سلفا كم منو بيك ربنا لو سلفا ده ربنا ده رب بتاعه أو نودي لو سلفا كير ده ربنا ده ربك أنت ده الله بتاعك أنت ده. باجوغمي بده جوغمي تول ولا بده جوغمي أيضا في جنوب السودان ولا بده جوغمي أي قبيلة منو الجنوب. لون سلفا باجوغ ده سلفا باجوغمي بده جوغمي أيضا تاني. لون يب كذا بانغو كوچام ده كذا بكوچامي يبچامي لكن take the child outside of it. چلو ده قاعدين مشردين شلوك ده زيهم زي نوير ياو قاعدين مشردين في خرطوم بتمي هانتهم ليل ونهار ياو قاعدين في مخيمات في جوبا ده ياو ده قاعدين في مخيمات. يونو ميزا فيو شلوك فيو نوير ياو قاعدين مخيمات ملكال شلوك نوير ياو قاعدين في خرطوم كلهم مشردين ده شلوك نوير انت قاعد تتكلم فوقهم ده ليل ودير قسمو. So انت position بتاعك keep your position خلي منصب بتاعك. يس بجيب له روتانا لازم رسالة ده لازم انا ارسله له. انا لازم نرسله له. لازم الرسالة دي يمشي لو نيودي. الزول زي ده بنتكلم عنه. الزول زي ده لانه is a killer like Salva Kiir. He's a killer like Salva Kiir. كويس he's a killer. ونيودي اديك اننا ما نسينا قلت عملته في جنوب افريقيا في قضية بتاع ولايات. قال اننا ما بنرجع ل10 ولايات عشان في قبائل بتزعل. هسه ده ما فضيحة بالنسبة لك. رجعنا ل10 ولايات. وينو قبائل بتاعك زيلو ديل. قبيلة قلت قلتوا قاعد يزعل ده وينو. قبيلة قلت قلتوا يزعل ده وينو. قبيلة منا كم يكون مغلين يقولن. ما يكوكين قبيلة لم واودوك ل10 ولايات. ده قبيلة منو مغلين. قبيلة من يقولن منا مغلين. So please you need to watch out. You need to watch out. مهما كان السلطة زي شنو انت تعمل حسابك. ديل اهلك. يو قاعدين انت من الناس لو في سياسيين ممكن يشتغلوا يجيبوا شلوك سوا ودينكا ده ونيودا ديجي واحد منهم. انت تشتغل عشان لو كان في مشكله بتاعت على النيل مشكله بتاعت ارض
بين الشلوك ودينكا، انت تضغط يكونوا لجنه كل يمشي يقعدوا مع شلوك وكل يقعدوا مع دينكا. سلاطين بتاع شلوك قاعدين، سلاطين بتاع دينكا قاعدين، سلاطين بتاع نوير قاعدين، سلاطين بتاع نيوا قاعدين، سلاطين بتاع كوما قاعدين، سلاطين بتاع مابان قاعدين، سلاطين بتاع برون قاعدين. كل القبائل دي قاعده في على النيل. انت القبائل دي قاعده خلي يمشي يكونوا لجنه، امشي اقعدوا مع قبائل، هي المشكله بتاعت قبائل، لاننا دايرين سلام بين المواطنين. ما شلوك ما يقدر يشيل دينكا برا في على النيل، ولا دينكا بقدر يشيل شلوك برا، ولا مابان ولا قبيله بقدر يشيل، كلنا القبائل دي قاعده في على النيل. لكن عشان انت تحافظ على منصب بتاعك you need to watch out. You need to watch out. كويس؟ You need to watch out about this. لاننا قاعد نتكلم عن ناس ماتوا وناس الان لسه قاعده تموت. الحاجه دي اعلق فيه موضوع الزول زي ده انا بتكلم فوق. الناس قاعد يقول يا دورت ما قاعد يتكلم عن باغانا موم ليه؟ انا قاعد اسالكم سؤال الناس اللي قاعد يشير اللايف فيديو ده. انا اتكلم باغانا موم عشان اعمل شنو؟ عشان شنو مثلا يعني؟ فاغان قاعد هسه معارضه بتاع النظام. فاغان ده قاعد في السلطه في جوبا قاعد يقتل في ناس. اتكلم عن باغانا موم. ويا دينغا جاك قاعد في جوبا قاعد يقتل في ناس في جوبا. لما كول ده قاعد في جوبا ده قاعد يقتل في ناس عشان تقول لي تعال اتكلم عنهم. لما كول هي هولدنج ا بوزيشن في جوبا، هل هو شغال ماسك منصب؟ هل هو ماسك في جوبا؟ لما كول ده قاعد في منصب، لما كول مثلا وزير بتاع الداخليه وما قدر يحل المشاكل بتاع النزاع الموجود في على النيل، ولا ما قدر يحل المشكله بتاعه النزاع الموجود في جنجولة بين مورلي ونوير ولا نوير ودينكابور، عشان تقول لي يا ادوارد. وده كمان دل يعني دل ابناء بتاع فدان اللي انتم بتعملوا ده عشان تعرفوا انه ترايبل مايند سيت بتاعكم كيف، العقل القبلي والفهم القبلي موجود عندكم كيف. انا قاعد اتكلم عن الناس الماسكين الاداره بتاع الدوله. لما كل ما ماسك اداره في دوله، فاغانا موم ما ماسك منصب في دوله عشان تقول لي يا ادوارد انت ليه ما اتكلمت عن فاغانا موم؟ ويا دينغا جاك is opposition. General Paul Malong is opposition. General Thomas they are opposition. Emmanuel Jawin they are opposition. طيب ده درجه اقول لك شنو؟ اقول شنو عنهم يعني؟ اقول شنو عن الناس زين؟ بيكوز عشان انا نردي عيونك تيجي تقول لك والله يا اخي فاغانا موم، لا خلي فاغان يمسك سلطه بعدك. don't come if I did not talk about the mistake what he did. تعال سالين لو انا ما اتكلمت عنه. لكن جنرال فاغانا موم، جنرال يا دينغا جاك، جنرال توماس، جنرال بول مالونج، ambassador Emmanuel Jawin، ده انا اتكلم عنه اقول عنهم شنو؟ what do I say about them? there they are fighting عشان حقوق بتاع المواطنين. تقول لي نيجي نتكلم عنهم، لكن لانه انت بتنظر بتعاين الاشياء بالفهم القبلي. انه يدور لي قاعد اقدم نقد لسلفاكير. انا قاعد اقدم نقد لسلفاكير لانه سلفاكير هو الرئيس بتاع الدوله بتاع جنوب السودان، وسلفاكير موصول الاول والاخير في الدماس الحاصل في جنوب السودان الان. is the one responsible. is the one responsible. بعدين يجيني بعض الشباب يقول ناس والله معارضه ضعيفه. يا زول يا اخوي، هو شوف انا داير نوصل رساله لكل الشباب، لكل الشباب اللي انتم في المعارضه. شوف ما في حاجه اسمه قال معارضه ضعيفه ومعارضه ما عنده برنامج. معارضه دي عندها برنامج. الناس اللي انتم قاعدين في معارضه ديل الشباب النص ديل، واللي انتم بتحبوا السلطه ودايرين تمشي جوبا، وانتم افتكرتوا انه سلفاكير بتمشي عليه وبكره غيروا اقعدوا مع نفسكم، راجعوا نفسكم. اي زول انت قاعد في المعارضه وانت قاعد تشوف انه سلفاكير انت مستعجل سلفا يفترض يمشي، انت يا اخوي احسن غير، راجع نفسك. افضل لك تمشي تنضم لرياض مشار ولا تنضم لسلفاكير، خليه يدخلوك امشي جوبا يقعدوك فندق، اقعد مع نازل الفنادق وكل اكلك يا اخوي، ربنا يكون معك. معارضه ده is taking a time. سلفاكير is not easy، ما حاجه سهل. واي زول في المعارضه، اي زول شاب في جنوب السودان انت قاعد تفتكر انه اني هنا ديل سلفاكير ده يفترض يمشي الليله ده، راجع حساباتك. المعارضه ده ما مكانك. معارضه ده ما مكانك. كله ما مكانك. just go inside. ليه؟ لانه we know انه الحاصل ده كله سلفاكير وله اليات والوضع الاقليمي والنضال هتاخد. المعارضه في السودان 30 سنه الناس قاعد تحارب في الجبهه الاسلاميه. 30 سنه ناس حزب هم ديل والحزب الشوي قاعدين يعارضوا في النظام بتاع الجبهه الاسلاميه. يعني انتوا قايلين انه مثلا خلاص علينا بقينا معارضه سلفاكير لازم يمشي الليله. اي زول انت في المعارضه وشايف نفسك انه انت المعارضه ده ما شغال، انضم لحكومه. don't waste your time. الليله ده قرر مسيرك. go to انضم لسلفاكير او انضم لرياض مشار، امشي جوبا. go and make the change inside the جوبا. بعدين هنا already اليات النضال اننا هنستمر. انا قلت لك 10 سنه سلفاكير مع حكومه مع نظام قاعد يستغل الموارد بتاع الدوله عشان يحاربوه. اننا كمعارضه عندنا شنو؟ اننا قاعدين نجمع قروش من اهلنا
والناس بتشتغل عشان تقدر تحارب النظام كويس. لو انت شايف انه الامكانيات بتاع الحكومه يفترض تكون موجود في معارضه، راجع نفسك وطوالي يا اخوي انضم طوالي امشي جوبا. don't waste your time with opposition. don't waste your time. وانا ماشي نكتب، انا ماشي ندي فرص للناس. انا داير اقول للناس اللي قاعدين يتكلموا ديل في موضوع قبل ناس كتبوا موضوع بتاع امباسادور جوردن بوي. وطبعا يعني I always I feel ashamed on him because he's my friend and I told him وانا لاقيته زمان. لكن انت لما تيجي تعمل لايف فيديو زي السلوك اللي عمله امبارح في ليج ستيت is not acceptable and I don't want to talk about it too more because I shared the video and كلكم بتعرفوا. وده الناس الفاكير بيجيبهم ما عندهم كواليفيكيشن ده يا ناس الفاكير بيجيبهم ده يا زي ده انتوا كانوا تتوقعوا كير يجيب منو يعني؟ شفت لكم كير يوم جاب له زور راس شغال كويس ما كير بيجيبهم ده ناس كلهم فهمهم وراسهم زي راس بتاع كير. عشان كده behavior بتاعه امبارح بتاع بويدا they are behavior بتاع the government ambassadors. This is the way they behave. This is the way behave and this is the way they run the country. That's the way they run the country. ده الطريقه اللي هم قاعدين يديروا الدوله. They run it like that. كويس. بعدها انت لو شربت مريسه مثلا انت سكران زي السكورجي لنا ده، السكورجي البجاي ده بيجي لايف فيديو سكران لط يقعد يشتم في ادوارد وايمانويل ومنو وانا قاعد اتكلم باسم قبيله وشنو ده كويس. يا ده سيم this the same behaviors. ده السلوك بتاعهم. انت هتتوقع من ازيال بتاعت نظام قبلي، نظام متخلف، هتتوقع منهم شنو؟ ما هتتوقع يجيب ناس زي ديل. هيتوقع تجيب ناس زي ديل they behave like this. انا ما اقدر اتكلم في ده كبير. we share the video and كويس. جنوبين we need to expose anyone. لازم تعرفوا جنوبين، لازم تعرفوا انه دي ناس سلفاكير قاعد يجيبهم يا ديل. عشان كده قاعدين نقول this Kir government needs to go. Kir government need to go. معارضه داير الصبر. المعارضه داير الصبر. كويس. انت لو شايف انه تغيير الليله ده معارضه ده يفترض يشيل سلفاكير برا، غير رايك امشي انضم لكير طوالي. امشي لكير. امشي شوف ده محلك مع كير هناك. opposition is not your place. اخر رساله داير اقوله للشعب بتاع على النيل. انا need to share the video. اولين انا كايدوارد I don't care. رياض مشاري يجيب اولين، رياض مشاري يجيب ايمانويل جون، رياض مشاري يجيب بودا جون بان، رياض مشاري يجيب منو، يجيب جنرال لوبودوك، يجيب جنرال نياغول. ده كلهم they are qualified people and those people they are with ايو رياض مشار. ده قرار بتاع رياض مشار. لكن ما هنا ما نخلق قبليه ونجيب حاجات ما موجود في الواقع عشان هنا نبعد المسافات بين المواطنين بتاعنا. نحن شعب بتاع على النيل we are one people. أننا شعب واحد. أنا كونوا قاعدين في على النيل nobody go anywhere. قضايا بتاعت مشاكل بتاعت تنمية، مشاكل بتاعت instability بيعالجوا we have to talk about them. لكن هنا will not reach ولا هنا دايرين نمشي برانا كشلوك دايرين نمشي برانا. لا that one will not help. You are not solving anything. نشوف الأسباب شنو نهيل الأسباب and we will remain one people. هنظل one people. Salva Kiir he must go لأنه Wood is the one creating all this mess. بالضبط كده. كير بيمشي بياخد زمن. الزول داير كير يمشي على الليلة ده وانت قاعد تشوف انه ناس جنرال توماس وناس جنرال مولون وناس جنرال لوياي وجنرال باغان وامباسادور ايمانويل يشيلوا كير الليلة ده. غير برنامجك طوالي. لأنه انت زول ما عندك نفس بتاع المعارضة. Change your program and just go and join Kir government. ما تعمل لنا ازعاج. المعارضة ده will take long time. Yes, we are one people. نحن ناس تعمل كالدا السبع قبائل we are one people. Nobody will divide us and nobody will divide Upper Nile. ما عندنا مشكلة بتاع إنه نقسم الحدود بتاع المقاطعات، نقسم مع ملكال قبيلة دمشي براو قبيلة دمشي براو. لا. All of us Upper Nile state will remain one people. Will remain one people. نحن شعب واحد. المشاكل اللي فيه بيعالجوه. المشكلة بتاعت الوطا بيعالج. كان بيجي فيه حكومة بيعالجوه. وكل زول بياخد حقه. كل زول بيشيل الوطا بتاعه. مشكلة ما عندنا حكومة. عشان كده قاعد نقول we need to remove Salva Kiir مياردك. كويس؟ أولن لو Salva Kiir جابوا بيجيبوا أولن بيجي بيحكموا قانون بتاع Upper Nile State، الدستور بتاع Upper Nile State. أولن يجي يحكموا عندك مجلس تشريعي، عندك كذلك عندك وزراء معه في الحكومة وسلفا كير رئيس والرياض بتاعه الرئيس. نو خوف. أنا بالنسبة لي ما في خوف. يس الناس دي كلهم كانوا ريبل. سلفا كير كان شنو يعني؟ كان هو سيفيليان، ما هو كان ريبل وداير يتمرد 2004 ضد جون جران. يا لاين اب ناس كتير بيخجلوا يقولوا الكلام ده.
يتحالف مع مخابرات بتاع مؤتمر وطني في السودان. دوز الليله الناس قاعده يقولوا ليله سلفا كير وطني، منو قال لكم؟ فيلمون جوليانو. يا انا سامع. يا مرحبا بك، يا تفضل. اهلا وسهلا. يا لادي ما فيلمون عنده مشكله في الشبكه تقريبا، يا تفضل. سلم عليك وبسلم للجمهور بتاعك. فعلا الموضوع اللي انت جبته موضوع مهم شديد. الزمن عندنا شويه متاخر، الساعه 4 صباح، لكن انا ساعات عشان الموضوع برضه مهم، و زي ما المره اللي فاتت كنت انا بسمعك يا. هاي خلاص انا اديك فرصه فيلمون بعد جوليانا. واصل جوليانا. يا مرحبا بك، يا تفضل. مين يتكلم؟ نو فضل، وبيتكلم بعدك لانه بياخذ زمن. تفضل عشان اخليك ترجع تنوم. اوكي شكرا. انا ما برجع بنوم لانه موضوع مهم، انا داير نسمع الراي بتاع الناس التانيين برضه. موضوع اللي انت كلمته فوق يا ادوارد، زي ما المره اللي فاتت هنا متعلمين شديد بالنسبه للموضوع ده، الموضوع بتاع ملكال. I think لما زول يتكلم، والمره اللي فاتت اتكلمت لما انت ما قدرت تستعمل، حتى انا ما قدرت استعمل، وانا عرفت انه حاجه ده فعلا كان صعب، وانا عرفت قصدك انت متعلم من حاجه ده من بدري شديد. حتى انت المره اللي فاتت كنت بخشمك انه ناس كان قاعد يقولوا عنك ليه انت ما قاعد تتكلم موضوع بتاع شرب، لكن الحمد لله الليله انت كلمت فوقه بكل وضوح بكل صراحه. يعني حتى الحاجات اللي انت شرحته، اللي انت كنت موجود في الجماعات، الحاجات اللي حصل لو يعملوا حاجات الشرب كله عملوا انت حكيته. حتى كلام اللي انت وصلت لاخونا الموجود في الحكومه دلوقتي هو ونيودا ديجو، كلام ده انا اقول كلام شويه بروتانا وانا بترجمه. اوكي. الكلام اللي انت قلته مثلا انه زول اللي بخرب مجتمع ما يبيت ما يشل هيفضل براو. اي زول من شلوك اللي بخرب مجتمع ما يبيت ما يشل. يا فيلمون جوليان انا ما اعرف مشكله. يا تفضل. براديدو. يا تفضل جوليان until you come back. يا تفضل. Brother Edward, first of all, I would like to greet you and all the audience, those who are listening now. I think I'm glad to be on the show today for us to discuss the issues that are taking place in our state as well in South Sudan. Let me begin by trying to examine where the problems are. I think we have to look very critically on the issues of leadership in our country. If you look at key leadership become the symbol of our disunity in our country, and it is very very difficult يعني لنحن ناس دايرين سلام في جنوب السودان to understand why Kiir is driving country in such a way. And it is also become very difficult for those who want this peace agreement to be implemented. Before I go to the issues of appointment of General Oloin, let me say this. For those who are watching and those who are making decision-making process in this peace agreement, there is no any other authority than the RCS itself, because RCS it become the symbol or become the supreme of the decision-making process of all the parties that implementing the peace agreement.